الطابع البدوي الموجود هذا جزء من البتراء. والبداوة متواجدة سواء بالبتراء، بالصحاري الأردنية، برم، بمناطق مختلفة من الأردن، وهي فارضة نفسها على الجميع. البتراء بالنسبة للبداوة هي مصدر رزق. الحياة البدوية والمعلم الأثري ما بصير نفصلهم عن بعض، وهذا معلم مش من المعالم البسيطة. البدو هو من زمان موجودين بس بأعداد قليلة كانت، فخلينا نحكي بعام 1985 انتبهت الحكومة الأردنية لتواجدهم، ومكان السكنة تبعهم كانوا يسكنوا داخل الكهوف في البتراء، فبنت وحدات سكنية لهم وخرجتهم من داخل البتراء، وكان عددهم آنذاك لا يتجاوز 300 شخص يمكن. سكنوا بمنطقة أم صيحون اللي هي على المدخل الخلفي لمدينة البتراء. هذا تواجدوا بشكل عام، وكانوا موجودين مع أهالي وادي موسى بتلك الفترة. عدد سكان أم صيحون تقريبا 3000 ونحكي وزيادة شوي كمان. مصدر رزقهم الوحيد هو البتراء والسياحة. فبصحوا وبنزلوا على الموقع الأثري. البدول يعتبروا جزء أو معلم من المعالم التراثية للبتراء. أيضا كان الأنباط مشهورين في عملية الحصاد المائي، تجميع مياه الأمطار وتخزينها. إذا لاحظتوا موجود برضو ما يدل على ذلك. فإدارة المياه عند الأنباط كانت علم بحد ذاته. فيا ريت احنا كمان نحافظ، أنا بحكي عن نفسي وعن كل المجتمع المحلي، إنه نحافظ على هذا الموقع. أنا سكان مصيحون، عايش في مصيحون وبشتغل في البتراء. إحنا هون أجدادنا، يعني إحنا عايشين هون، إحنا تراث يعني بعد أجدادنا، وطلعنا عايشين هون وظلينا نكمل نفس العيشة ولا تغير علينا حاجة. يعني الأمور مثل ما كانت أول وأحسن. كنا بدو يعني عايشين في بيت شعر، وبنرحب بعادات وتقاليد الضيف. يعني يوم يجيك الضيف بنسقي قهوة، بنسقي شاي، بنسوي له شاي على النار، قهوة على النار، وفي بنصب له قهوة بقولها قهوة الكيف هذه. يعني بنسقيه وبنرحب فيه، والضيف له أيام معددة 3 أيام وثلث، يعني بيكون عندك وبيقعد براحته ولا احترام والتقدير، يعني لأن هذه جارتنا غالية علينا كثير يعني. ونحب نعرفهم ان البدو هون كويسين، ناس محترمين، يعني بيجيبوا وبيساعدوا السياحة. يوم واحد يضيع في الجبال هم بيدلوهم الطريق، بوريوه الطريق، بيقول لك من هون روح هون، امشي هيك وصور من هون. يعني ناس هون البدو هم يعني بيساعدوا السياحة كثير هون. كل إشي بيعرفوا في البتراء البدو، أي منطقة البدو هون بيعرفوها، كلها بنعرفها. 45 كيلو مربع كلها احنا بدو وعارفين بعض.
والله احنا كل يوم في البتراء، يوم بنشتغل هون وبنروح المساء، وثاني يوم على الساعة 7 بنداوم في البتراء بنشتغل في مصالحنا وشغالين في السياحة. يعني كل يوم يعني بننزل إلها لأن احنا سكان المنطقة يعني. وجتنا دعوات برا على اوروبا بس ما رضينا نطلع لان البتراء غالي عندنا ومن عجائب السبع الدنيا، وبعدين السياحه مثل ما انتم شايفين كل العالم تيجي على البتراء. أنا باجي هون الساعة 7 الصبح، بروح 6 العصر. وبشتغل في بازار هيو تحت، سوفينير وما سوفينير، يعني قهوة وشاي. البتراء بالنسبة لنا كل إشي، يعني كل إشي بنملكه هو البتراء. يعني هي كيف بدي أقول لك، هي الأساس الوحيد، المصدر إلنا إنه الشغل فيه، هي المصدر لرزقنا بس. في 25 عيلة ساكنين ورا الجبل هون عندنا في البتراء، وفي عندنا هناك في القرية في أكثر عائلات كثير. كمدينة هي مدينة عربية خالصة، فالوضع الطبيعي أن يكون المتوارثين لها بالأجيال هم العشائر البدو البدول. من هاي ضمن العشائر اللي كانوا يسكنوا في المدينة هم اللياثنة في وادي موسى. في الأصل هم بدو، لكن في جزء منهم ممكن كان في تحويل في حياته إلى الفلاحة. برضو ما بعد هذول الناس اللي بنحكي عنهم بني ليث اللي كانوا سكان وادي موسى الأصليين، في عندنا عشائر برضو اللي هم الآن انتم بتشوفوهم في الموقع، برضو قطنوا هاي المنطقة أو سكنوا المغر في الموجودة في المدينة جنب إلى جنب مع العشائر اللياثنة اللي كانوا موجودين. هذول العشائر البدوية اللي كانت موجودة اللي هم اللياثنة، بعض منهم ترك المنطقة وصار يلجأ إلى الفلاحة إلى الزراعة، تركوها. I will make for you a nice trip and a better, and I will take you others and we go into the desert Wadi Arafat. Very nice. هل ممكن يكون في قبائل العربية اللي نحكي عنها الأنباط، هل في شيء جزء منهم لغاية الآن موجود؟ هذول القبائل اللي هم دائما في تنقل، في فرق كبير بين البدو المتنقل من مكان إلى آخر وفي فرق بين البدوي الثابت. الناس اللي احنا بنشوفهم أو الأشخاص العشائر الموجودين هم البدول هم الآن في موقع واحد اللي موجودين في المنطقة العلوية اللي هي اللياثنة. خلينا نحكي أنت حتى لما تطلع على أسماء العشائر الأردنية معظمها أو الغالبية العظمى فوق 90% منها منتهي بإيه؟ بالألف والتاء، بالألف والتاء معظمها، فبالتالي هم قريبين من بعض. احنا العادات، احنا التقاليد، اذا احنا بدو عاداتنا ما تغيرت ولا ابعدنا عن العادات والتقاليد. البتراء هي شيء بالنسبه لي شيء كثير، يعني هي جزء من حياتي، وانا من ابناء المنطقه، خالد العمرين سكان المنطقه هاي، بنعيش في المنطقه هاي، وجد يعني ما مش معصبين او منرفزين منها او انها منطقه ترفع الضغط، يعني منطقه ريحه جدا حتى للنفسيه.
والله شبه بتقولي يومي فيها. احنا بناخذ الاجانب علة البتراء، بنعملهم جولات سياحيه ونعمل لهم يعني فورميشن فور اول ذا اريا. مستفيدين منها شغلات كثير يعني. اللغه كمان تعلمناها من وجودنا في المنطقه هون وتمارسنا مع الاجانب. أنا سكان مصيحون وبيجي كل يوم يعني مصدر السياحة ومصدر الرزق من البتراء، وبنيجي كل يوم من الساعة 6 معي الجمل وبنزل هول ومعي سياح وبركب سياح وبنزلهم جولة في البتراء. وهذه يعني كل يوم باخذ من الساعة 6 للساعة 7 مساء، وعندنا حلال غلم وبنحط لهم عيش وبنعشيهم بنسرح معهن، وبنجي ثاني يوم الساعة 6 الصبح ومعي الجمل نفس كذا. هذا عايشتنا مع البدو ومع السياح. كذا يعني في ناس بيشتغل على حمير وعلى جمال وعلى خيل، ويعني رزقتهم إلا من البتراء يعني. سميت بالمدينة الوردية نسبة للون الصخور الوردي، وهي جذابة. في حساسية كثير في الموقع، لأنه هاي الصخور اللي بنشوفها حوالينا هي الصخور الصوبية سهلة يعني حتى المي الهواء عوامل التعرية الجوية بتأثر فيها، فبالتالي وجود حتى النفس أو الهواء هو بيغير في الموقع. مش ما في تأثير، في تأثير حقيقة، في تأثير. البتراء وصخور البتراء تمتاز بألوان خلابة، فالآن بتم عملية تكسير هاي الصخور وبيعها للزائر، وهذا إشي مرفوض جملة وتفصيلا، احنا ما بنحبه، ويجب أنه الصخور الملونة تبقى كما هي. أنا مثلا روحي متعلقة في البتراء، بقدرش أغادر البتراء، بحب أزور البتراء، بحب أنزل على البتراء. يعني واحد ولد وترعرع في البتراء، يعني صعب جدا تفصله عن البتراء، صعب جدا، صار إحساسه وروحه معلقة في البتراء. جماعة البدول يعني بيعرفوا المواقع بالموقع، سواء المواقع الأثرية أو الطرق بيعرفوها كويس كمان، فهم كمان أيضا خير دليل لهذه المنطقة أيضا، بالإضافة أنهم خلينا نحكي متعلقين بالموقع، هم خير دليل، هم بيعرفوا الطرقات البسيطة اللي مش كل الناس بيعرفها. الحلو الجميل جدا اللي عندنا مش بس بالبتراء، خلينا نحكي معظم العشائر الأردنية وتحديدا خصوصية البتراء، احنا السياحة فيها يعني من 1924 إذا ما كان قبلها ولغاية اللحظة هاي، لكن بنلاحظ إنه في بعض العادات والتقاليد هي مترسخة مع الاختلاط
للأجانب الأوروبيين أو جميع جنسيات العالم، لكن في حفاظ على بعض التقاليد الموجودة. ممكن يكون في تأثير بسيط جدا نوعا ما من السياح من الأوروبيين، لكن كموقع سياحي كموقع تاريخي في تأثير. شغلنا كل حياتنا في السياح، وتعلمنا اللغة منهم يعني، حتى لا درسنا قبل، لا كان في مدرسة ولا حاجة، الآن من نحكي اللغة تبعتهم أي لغة. تعلمت 3 لغات، إسباني وفرنسي وإيطالي وإنجليزي. قد ما أخذ المدرسة الحكومية ما بتدرس لغة إلا الإنجليزي، تعلمتهم هون أنا من السياح. حلو يعني التعامل معهم، بس مش كل الكل. All the way to the city. Did you ride a camel? No, we walk because we just walk all through the Black Mountain. Oh, nice. بندرس في المدارس بس إنجليزي يعني مع السياح من هون، وإحنا من صغرنا يعني من 5 سنوات، وأنا عمري 5 سنوات تعلمت إنجليزي لما كبرت، ويعني مع السياح، وهذه يعني عيشتنا. الكحلة في هسه بيستخدموها يعني أغلب الناس يعني كمنظر أو شيء، وهي كان أصلاً هي علاج نستخدمها يعني حماية عن الشمس زي أي نظارة شمسية. يعني بتنظف العين وبتعمل يعني عازل بين أشعة الشمس والنظر. عايش هون أنا على الجبل هذا المذبح، وشغلي هون بكون قريب، بس بنزل بالليل من مصيحون. شغلي يعني في البتراء، بلاقي سياح من جميع الدول، بس عرضوا علينا لا أطلع، بس بلادنا تعودنا عليها وحلو وما بقدر أعيش برا. مثل الطيح على البر. وقرب لك شقرير وطوال، وقرب لك شقرير وطوال، شبيب الحمراء المشوال. احنا الآن في منطقة مرتفعة مطلة على مدخل المدينة الأثرية اللي هي مدينة البتراء، ومن هون إذا بنلاحظ ممكن نكشف المدخل الرئيسي لمدينة البتراء. إذا بنلاحظ بالموقع اللي أمامي تحديداً اللي هو مدخل السيق، مدخل السيق اللي هو أول دخول لمدينة البتراء. زي ما بنلاحظ بالأسفل هون عندنا بالمنطقة هاي عندنا مركز الزوار. بالمنطقة المقابلة له تتمركز الحضارة أو الحياة البدوية، منطقة أم صيحون اللي هي بالقرية اللي قبالنا هناك زي ما احنا شايفين. تفريغ المنطقة من أهلها أو سكانها الأصليين في الواقع يعني أمر أنا ما بحبذ فيه كثير، لأنه
الموقع يحتاج إلى أنه يحكي عن تراثه القديم بالوجه الحاضر اللي إحنا عايشين فيه. يعني بدك تزور موقع بدوي مثلا في الصحراء، إذا طلعت على الصحراء ما لقيت فيه جمال، ما لقيت فيه حيوانات، ما لقيت فيه خيول، ما لقيت فيه إبل، ما لقيت فيه أغنام، أنت بالتالي ما شفت شيء. لكن الموقع مع العشائر الموجودة هم اللي بدول بحاجة إلى إعادة تنظيم. لكن برضو كانوا متفهمين انه هاي يعني اذا بدنا نحافظ على البتراء ونزيد من ازدياد السياح اللي الان هم كل حياتهم باعتبار بتعتمد على هاي السياحه، المفروض يكون في تنازل. تفريغ المنطقه من السكان الاصليين اكبر خطا. يفترض تاخذ الطابع تبعها. يكون في شيء يعني يحاكي الحضارات السابقه في وقتنا الحالي. بس اشكاليات بمعنى الاشكاليات لغايه اللحظه ما حصل. الموقع الأثري له طاقة استيعابية محددة. نسبة الزيادة في السكان في منطقة المصيحون اللي هي منطقة البدو نسبة عالية. إذا ما حلينا هاي المشكلة، لأنهم يقطنون أو يسكنوا في كيلومتر مربع، فيش أراضي عندهم حتى يتوسعوا فيها، فلا بد احنا بدورنا نقلنا المشكلة إلى مجلس الوزراء، وأتوقع هو قيد الحل، ولكن هذا الحل بده يتم بالتراضي بين الجماعة اللي ساكنين هون والسلطة، بحيث إنه ما ننظر على الموقع، ما ننظر بمصالحهم، وما ننظر بالمصالح الوطنية اللي هي اقتصاد وطني. وأتوقع هاي المشكلة إن شاء الله في طريقها إلى الحل بالقريب العاجل بإذن الله، بما يرضي جميع الأطراف. بس احنا في المقابل أيضا هذا الموقع يجب أنه نحافظ عليه ونسلمه للأجيال القادمة بسلام، يكون محافظ عليه مصان. فالبتراء من غير البداوة وطبع البداوة ليس لها بالنسبة لي ولا المجتمع ويمكن للزوار ليس لها أي قيمة جمالية بشرية. البدو ليس غريبين عن البتراء، هم موجودين بالبتراء من زمان، وهم معلم من معالم البتراء. هو ليس جار غريب بقدر ما هو جار، خلينا نحكي من الأساس هم كانوا يحافظوا على البتراء ولا يزالوا يحافظوا على البتراء.